مساء الخير، أنا أحمد السيد من إدارة مبيعات شركة نايل ديفلوبمنت. نايل ديفلوبمنت هي شركة مساهمة مصرية مدرجة في البورصة وهيئة الاستثمار، وإحنا أول شركة مصرية متخصصة في ناطحات السحاب. إحنا النهاردة جايين نتكلم على مشروعنا نايل بيزنس سيتي، أعلى مدينة رئيسية بيتم البيع فيها للقطاع الخاص. نايل بيزنس سيتي هو تاني مشروع لمشروعات شركة نايل ديفلوبمنت في العاصمة الإدارية. أول مشروع لينا احنا حققنا نجاح وأرقام قياسية كبيرة جدا، هو 31 نورث في شريط الأبراج السياحي في منطقة الداون تاون في العاصمة الإدارية. احنا حققنا فيه أرقام قياسية، وحاليا احنا شغالين إنشاءات في الموقع بتاع 31 نورث، واستعنا بشركة سياك للمقاولات، أكبر شركة مقاولات هي اللي متخصصة في المرتفعات العالية، هي اللي بانية أبراج العلمين، بانية الفور سيزون في اسكندرية، هي الشركة المنفذة في الموقع. هي حاليا شغالين في الإنشاءات، وخلاص احنا بنصب اللبشة الخرسانية الفترة دي. النهارده احنا بنتكلم على تاني مشروع بعد لما خلصنا النجاح المشروع الاولاني 31 نورث. قررنا ننزل بالنجاح الاكبر والاعظم في العاصمه الاداريه. قررنا ان احنا ناخد قطعه الارض الغير قابله للتكرار في العاصمه الاداريه، مشروع نايل بيزنس سيتي، اللاند مارك بتاعت منطقه الداون تاون. زي ما احنا عارفين ان كل منطقه في العاصمه الاداريه بيبقى فيها قطعه ارض واحده، دي الايكونيك واللاند مارك بتاعت المنطقه دي. زي منطقه السي بي دي فيها البرج الايقوني، منطقه الميديا سيتي فيها ماسبيرو تاور، منطقه الداون تاون والحي الحكومي هي فيها قطعه ارض واحده، هي نايل بيزنس سيتي، هي اللاند مارك اصلا بتاعت المنطقه دي. قطعه الارض دي اتحطت في تصنيف لان هي على ارتفاع 233 متر ارضي و50 دور و5 جراج تحت الارض، اتحطت في تصنيف ان هي ثالث اعلى ناطحه سحاب في افريقيا، وثاني اعلى قمه في مصر، واعلى ناطحه سحاب في افريقيا بيتم البيع فيها في القطاع الخاص. وانا عشان اقول اعلى قمه بيتم البيع فيها في القطاع الخاص، يعني انا بتارجت كل المالتي ناشونال وكل البراند نيم ان هم يكونوا عندي. طيب انا عملت ايه عشان اخلي ان انا اهتم بان كل البراند نيم وكل المالتي ناشونال ان هم يكونوا عندي؟ استعنت بكل خبراء متخصصين في ناطحات السحاب في دبي، هم اللي ينفذوا المشروع ده، وشركه اداره للتجاري لوحده وشركه اداره للاداري لوحده. طيب ايه الحاجات التانية اللي بتهم البراند نيم؟ ان انا يكون عندي عدد جراشات. طيب انا عندي اصلا تقسيمه المشروع 5 جراج تحت الارض بطاقه استيعابيه بتوصل لحد 5000 عربيه، وارضي واربع ادوار التجاري، ومن الدور الخامس لحد الدور ال50 في الفيز الاولى اللي هو اول تور على اليمين ده متخصص كله بالكامل اداري. طيب عملت ايه تاني عشان اقدر اجيب الشركات المالتي ناشونال تكون عندنا؟ شركات بتهتم غير الجراشات وغير اللوكيشن وان انت لاند مارك، مهتمه بالاسانسيرات. احنا المشروع كله فيه اسانسيرات تتعدى ال 65 اسانسير، التور الواحد لوحده فيه 13 اسانسير، واحد اسانسير خدمات و12 اسانسير بيخدموا على الادوار. بدراسه الترافيك امباكت ستادي ان الاسانسيرات مش كلها بتطلع ال 50 دور، اسانسيرات بيخدموا على اول 15 دور، واسانسيرات تاني من ال 15 لل 30، واسانسيرات ثالثه من ال 30 لحد ال 50. انا عملت ده عشان كل الشركات بتهتم بالاسانسيرات. الوقت قد ايه من وقت مركن العربيه في الجراج لحد ما اطلع للدور ال 50. أنا عندي أنظمة السداد في الإداري، عامل كذا نظام في الإداري بتهم كل عميل. النايل اند يوزر ان حضرتك بتاخد شركتك وتشغلها براحتك او تأجرها براحتك، او لو حضرتك خايف من الريسك حضرتك بتاخد نايل بارتنر، بتدخل شريك معايا في مكتب وانا اللي مسؤول عن تشغيله من دي 1 من بعد الاستلام. او نايل جرانتي ان حضرتك عايز تبقى ضامن اكتر امان، ضامن عقد ايجار من دلوقتي من بعد الاستلام لمده 9 سنين بزياده سنويه. حضرتك بتاخد عقد ايجار ب 15% من ثمن الوحده بتاعتك، وزياده سنويه 10% طول ال9 سنين. اي نظام احنا عايزينه، المساحات فيه بتبتدي من 33 متر.
ده بالنسبه للجزء الاداري. وانظمه سداد بتوصل لحد 8 سنين بمقدمات تبدا من 10%. احنا عندنا التجاري ارضي واول 4 ادوار على مساحه 60,000 متر، اكبر مول سياحي ترفيهي موجود على النهر الاخضر وشريط الابراج السياحي. خلينا نقول ان ده اكبر مساحه واول تيراس كورد يكون موجود عندي في الدور الثاني، بيبص على النهر الاخضر وكومباوند سيليا، وبيبص فوقينا على اعلى قمه في مصر. عرض المشروع بس 200 متر ب3 مداخل من على الواجهه الرئيسيه، غير مدخلين من الجناب، ده للتجاري ببس. درسنا كل التفاصيل اللي تخلي المول سياحي ترفيهي ان احنا ينفع نكون موجودين فيه، غير ان احنا عندنا اكبر جراج في مصر اللي هو ب3 اضعاف اكبر جراج في مصر دلوقتي. درسنا كل التفاصيل اللي تخليك ان انت تيجي تخرج فيه. اولا ان هو لاند مارك، فهو مكان انت اصلا هتحب تخرج فيه، زائد ان انا عملت كل السبيكس بتاعت التجاري اللي تخلي كل البراند نيم انه يكون موجود. من عدد الاسانسيرات اللي موجوده، احنا عدد الاسانسيرات 6 اسانسيرات للزوار، 10 سلالم متحركه جوه المول بس، 8 اسانسيرات خدمات بتخدم على المحلات اللي موجوده بسيرفيس كوريدور ورا كل المحلات اللي موجوده في المشروع. طيب انا ببيع التجاري وبقول ان هو اكبر مول سياحي ترفيهي علشان هو الوحيد، المساحه الوحيده اللي يقدر يجي فيه البراند نيم الكبيره اللي انت بتحب تخرج فيها، وراعيت كل التفاصيل بتاعته. وبقول لك احنا مسؤولين عن تشغيل التجاري من دي 1 من بعد التشغيل. جبت شركه اداره للتجاري، هي شركه كاد لاداره وتشغيل التجاري، هي اللي مسؤوله عن تشغيل التجاري. وانا بضمن لك ده، ان لو انا ما شغلتلكش التجاري من اول يوم جبت لك اعلى سعر في السوق، انا بحط غرامه على نفسي في الشركه لتشغيل التجاري. وهكذا برضو انا عندي في الاداري جبت شركه CFM، اكبر شركات اوراسكوم في اداره وتشغيل الاداري، هي اللي هتدير الاداري كله. تسليم المشروع بعد 4 سنين ونص، بحد اقصى 5 سنين ونص، معانا سنه سماح، ده اقصى ميعاد لتسليم المشروع كله. انظمه السداد بتوصل معانا لحد 8 سنين اقساط متساويه بمقدمات بتبدا من 10%. احنا لسه عندنا فرصه ان احنا ناخد بافضل سعر متر في المشروع، لان احنا لسه لحد دلوقتي في فيز 1. فيز 1 في المشروع يعني احنا بناخد افضل سعر اقدر ان انا اطلع منه عائد استثماري كويس جدا. أنا أحمد السيد من شركة نايل ديفلوبمنت، وبنحب نشكر شركة ويلستون على وجودها معانا، وإن شاء الله معانا في كل المشاريع اللي جاية.